بس لم لي بقى يا ابني الاعلام البيضه دي، وكل اللي دفع درهمين يلمه ويحطه في جيبه. الاهلي هيلاعب بيراميدز، مفيش زمالك خلاص. المشكله ان انت المره دي هي المره الوحيده تقريبا اللي ما تقدرش تقول فيها ان احد الناديين غلطانين، لان فعلا الناديين كل واحد فيهم عنده حق وكل واحد فيهم بيدافع عن حقه. بص انا مش عارف اجيبها لك ازاي ولا ليه. طب ما انا اجيبها لك، انت وراك حاجه؟ تعال معاكم احمد السباعي من نص الملعب. النهارده هنتكلم عن ماتش الاهلي وبيراميدز وشويه كعبله كده كتير. يلا بينا. واحنا قاعدين بنتفرج على ماتش الاهلي والزمالك اللي اتلعب يوم 21 يناير اللي فات والاهلي فاز فيه 3-0. بعد ما الماتش ما خلص كهربا راح وبيهتف مع الجمهور. الجمهور كان بيهتف بيقول ايه؟ الجمهور كان بيهتف هتاف ما فيهوش اي لفظ، لكنه في الاول وفي الاخر هو في ايحاء. كهربا بقى وقف وهتف مع الجمهور ايا كان اللي قاله كهربا، سواء قال عقده سواء قال حطه ما حطوش. مشكلتي هنا مش في اللي قاله كهربا، مشكلتي انه اصلا فضل واقف والجمهور بيهتف. المفروض انت كلاعب دولي ما ينفعش ابدا تعمل اللي بيعمله الجمهور. بكل بساطه ولحد هنا ما كانش هيبقى فيه اي مشكله لو صحينا الصبح لقينا ان كهربا اتعاقب لانه هتف مع الجمهور، ولقينا كهربا موقوف مثلا من 4 ل6 ماتشات، محدش ابدا كان هيتكلم وبكل بساطه كان هيبقى فيه استئناف وكان الموضوع هيمشي طبيعي. طبعا الاعلام الزملكاوي هاج وقلب الدنيا كلها. لغايه هنا مفيش مشكله، لكن تاني يوم رئيس نادي الزمالك عمل مؤتمر صحفي تجاوز ضد كهربا، تجاوز ضد اعضاء كتير في النادي الاهلي، تجاوز ضد النادي الاهلي وتجاوز ضد كل الناس تقريبا. واحنا قاعدين اداره الاهلي تسكت؟ لا طبعا. قام جت اداره الاهلي مقدمه شكوى للجنه الانضباط، فلجنه الانضباط استدعت كهربا واستدعت رئيس الزمالك. كهربا امتثل وراح للجنه وقعد في حضر التحقيق، ورئيس نادي الزمالك عمل حاجه تانية خالص. طلع في فيديو على اليوتيوب وتجاوز في حق اتحاد الكوره وتجاوز في حق لجنه الانضباط. واحنا قاعدين فلجنه الانضباط بتستقيل، رئيس الزمالك بيلاقي الوضع سمردحه فبيكمل ويديها ويتجاوز ضد رئيس لجنه الحكام اللي اختار حكم اجنبي مجرد ان الزمالك شال 3 في الماتش ده. واحنا قاعدين. فالوضع بقى ان لجنه الانضباط استقالت من القمصه، ولجنه الحكام رئيسها هرب وطلع يجري على بلده، وفضحنا في كل حته، في كل الصحف العالميه اتكلمت عننا تقريبا. واحنا قاعدين. لجنه الانضباط رفضت ان هي تدي قرار في الواقعتين، واقعه كهربا وواقعه رئيس الزمالك، وبالتالي الواقعتين اتاجل البت فيهم لغايه لما نشوف الدنيا تمشي ازاي. فاللي تسبب اصلا في تاخير العقوبه من لجنه الانضباط هو نادي الزمالك متمثل في رئيسه، وفضل الوضع على ما هو عليه. عدى 3 شهور، في ال3 شهور دول رئيس الزمالك اتحبس وخرج من الحبس، والاهلي راح كاس العالم ورجع من كاس العالم، بدأ في كاس افريقيا وخلص دوري المجموعات، بقى متصدر الدوري واخد كاس مصر. المهم يعني حصل مليون حاجه، وكل ده ما كانش فيه عقوبه ولا على رئيس الزمالك ولا على كهربا. واحنا قاعدين. وهم برضو قاعدين ومفيش ولا واحد فيهم اتكلم ولا فتح بقه ولا قال كده عيب ولا قال ما يصحش ولا قال ازاي تغلطوا ولا قال ازاي تبهدلوا المسؤولين. فجأة بقى بعد ما الاهلي ضمن كاس مصر واصبح مؤهل انه يلعب السوبر قدام الزمالك، كل حاجه اتغيرت. واحنا اتخضينا بقى. فجأة رئيس الزمالك وفجأة اعلام قناه الزمالك كلهم بيصيحوا وكلهم بيتكلموا عن ايقاف كهربا، وكهربا ما توقفش ليه رغم ان كهربا بيلعب بقاله 3 شهور. انا وانت عارفين ايه الجديد، وانا وانت عارفين ايه اللي حصل، بس ما حدش فينا هيقوله. في النص كده نسيت اقول لك ان في لجنه انضباط تانية جت بالتعيين، واللجنه دي اجتمعت وقررت ايقاف كهربا. وطبعا عشان تهدي الاجواء الاول تقوم جايه عامله بوم ورافعه اقصى عقوبه ممكنه وممكن تسمعها، وبعدها بفتره المفروض الاهلي يقول معلش يا جماعه فيخفضوا العقوبه وهكذا يعني. فجاه بقى الاهلي اعترض على القرار وقدم ما يفيد بانه عنده حق، فلجنه الاستئناف قررت قبول التظلم ده وتعليق العقوبه. واحنا اتخضينا بقى. ميدو طول عمره بيرسم علينا الحياد ويطلع في قناه محايده ويتكلم على انه محايد وانه عايز صالح الكره المصريه وكل الهري ده، لكن اول ما بيحصل اي حاجه ضد الزمالك سواء هو عنده حق فيها او لا، بتلاقي اول واحد واقف هو ميدو. وفي وسط الكلام كده ما عندوش اي مشكله ان هو يدي حته كده الاهلي جامد الاهلي حديد عشان خاطر بس الدنيا تمشي ويقف مع الاهلي، زي مثلا مشكله الهلال السوداني لما طلع قعد يقول الحكايه والروايه والاهلي عنده حق. اللي انا شايفه ان طالما هو راجل مش محايد وطالما هو راجل زملكاوي محدش ابدا يقدر ينكر عليه ان هو زملكاوي، ومحدش يقدر يقول ان دي تهمه. التهمه مش ان انت زملكاوي، التهمه ان انت بدل ما تشتغل في قناه الزمالك طالع تشتغل في قناه محايده وترسم علينا ان انت محايد. طبعا مش ده المشكله الاكبر، لان ميدو في الاول وفي الاخر هو اعلامي موجود في برنامج وانت بكل بساطه اخرك معاه ريموت التلفزيون. لكن المشكله الاكبر بقى في عضو اتحاد الكوره اللي طالع بيتكلم وكانه لابس تيشيرت الزمالك وقاعد في مدرجات الثالثه وبيتكلم عن ظلم الزمالك وهو موجود في الاتحاد. لو حضرتك شايف ان الزمالك اتظلم وانت موجود في اتحاد الكوره وانت شايف ده بنظره محايده، فلو سمحت استقيل، وده لان انت مالكش دور.
اما بقى لو شايف ان الزمالك مش مظلوم بس انت واقف معاه، فلو سمحت برضه استقيل، لانك بكل بساطه لا تصلح ابدا انك تقعد في الكرسي ده. مشكله 90% من اللي بيطلعوا في الاعلام عندنا او اللي موجودين في مناصب ان هم مش بس بيتاثروا بانتماءاتهم، لا الموضوع اكبر من كده بكتير. الموضوع وصل ان واحد زي محمد فضل بينتقم انتقام شخصي من لاعب اسمه كهربا لمجرد ان كهربا اختلف معاه في يوم من الايام وحصل ما بينهم مشاده. فكل واحد بيخلص قصته ومفيش ولا واحد فيهم بيفكر في الصالح العام، كل واحد بيفكر في نفسه بس. المشكله ان انت المره دي هي المره الوحيده تقريبا اللي ما تقدرش تقول فيها ان احد الناديين غلطانين، لان فعلا الناديين كل واحد فيهم عنده حق وكل واحد فيهم بيدافع عن حقه. الاهلي شايف انه بكل بساطه لو انت عايز توقف اللاعب كنت وقفته من ساعتها، ما تجيش في يوم من الايام تنقي لي التوقيت اللي توقف فيه اللاعب عشان ترضي المنافس بتاعي. والزمالك برضو شايف ان هو هيتضر لو كهربا لاعب، فبالتالي هو هيستفيد من الايقاف، فليه كهربا ما يتوقفش؟ ما كانش هيبقى حد عنده اي مشكله لو صحينا الصبح تاني يوم بعد الماتش يوم 22/1 لقينا كهربا موقوف مثلا من 4 ل 6 ماتشات، محدش ابدا كان هيتكلم، وبكل بساطه كان هيبقى فيه استئناف وكان الموضوع هيمشي طبيعي. وكان كل اللغط اللي هيكون موجود هل كهربا يستحق 6 ماتشات ولا 4 ماتشات او اكتر او اقل. لكن مماطله اتحاد الكوره وتقبله لان هو يتهان، وتقبله لان الالفاظ دي تتقال في حقه، وتقبل لجنه الانضباط ان هي ما تقومش بشغلها بدل ما تستقيل، لا كان المفروض تقعد وتواجه وتخلص شغلها الاول بعدين تفكر تستقيل. كل المماطله دي وكل التطويل ده هو اللي عمل المشكله. اتحاد الكره اضعف من الاهلي واتحاد الكره اضعف من الزمالك، وصدقني اتحاد الكره اضعف من اضعف نادي موجود في الدوري المصري، لان بكل بساطه اساس المشكله ان هو كان عايز يراضي الاثنين في نفس الوقت. ممكن اختلف انا وانت كهربا قال ايه بالظبط وراهم، لكن انا في الاخر خالص شايف ان هو مجرد وجوده في وسط الجمهور بيتجاوز في حق اي حد، فهو كده مخطئ. حتى لو جمهور الزمالك من اول الماتش كان بيشتم كهربا، بالمناسبه لما جمهور الزمالك كان بيشتم كهربا برضه نفس البرتيته دي كانوا كلهم قاعدين. المهم يعني اللي غلطان في القصه دي كلها هو اللي شعاره موجود على تيشيرت المنتخب، وللاسف مضطرين نتعامل معاه لانه الاتحاد المسؤول عن اللعبه. ما علينا يا سيدي، خلينا ندخل شويه جوه الملعب ونشوف بس ان الاهلي هيلاعب بيراميدز الفريق الصفري اللي من يوم ما اتنشأ لحد النهارده ما حققش اي بطوله، خرج من الكونفدراليه من كام يوم، خرج من كاس مصر على ايد النادي الاهلي، بقاله من ساعه ما بدأ معانا في الدوري ما حققش حاجه يتقال عليها القيمه. يعني كل المصاريف اللي بيصرفها هو اكتر فريق بيصرف تقريبا فلوس في افريقيا كلها، مع ذلك لم يحقق اي شيء ولسه مهزوم من الاهلي في نهائي كاس مصر من كام يوم. اعتقد يعني وبكل وضوح ان لو بيراميدز خسر السوبر من الاهلي هيكون ده المسمار الاخير في نعش الاستثمار بتاعه في مصر، وهنخلص بقى من الزيطه والزمبريطه اللي بتحصل والصياح اللي عمال على بطال. يمكن بقى ساعتها نخلص من نادي اشمعنى الاهلي ده اللي كل 5 دقايق يقول لك اشمعنى الاهلي. بيراميدز ايه شكله وايه تكتيكه؟ بيراميدز دلوقتي تكتيكه اتغير شويه بعد ما غاب عبد الله السعيد، وطريقته بدل ما هي 4-2-3-1 في وجود صانع لعب عبد الله السعيد، مركز صناعه اللعب بتاع عبد الله السعيد ده بيحاول باتشيكو يحط فيه اي حد او يغير فيه بحيث ان حد يقدر يقوم بدور عبد الله السعيد، وحتى الان مش قادر. بيراميدز بقياده باتشيكو بيلعب 4-2-3-1، راس الحربه فجري لاكاي، على اليمين مصطفى فتحي، على الشمال رمضان صبحي، في النص ما بينهم كان عبد الله السعيد قبل ما يتصاب ويعمل معضله لباتشيكو. 2 هاف ديفندرات، يا اما بلاتي توريه واحمد توفيق، يا اما الكارتي وبلاتي توريه، وغالبا ممكن الثلاثه يلعبوا مع بعض بعد غياب عبد الله السعيد ويبقى متواجد كارتي قدام بلاتي توريه واحمد توفيق جنبهم. المفاجاه بس اللي بتبقى في التشكيل ان اصبح دلوقتي احمد فتحي بيلعب سنتر باك. غير كده مفيش حاجه جديده في بيراميدز طول الوقت بيحاول يستحوذ. الفرق بس ان هو مع باتشيكو بقى فيه حلول شويه، بقى بيحاول ان هو يخلق مساحات في دفاع المنافس، وبيحاول يبقى كورته ايجابيه على المرمى مش مجرد استحواذ وخلاص. لذلك يعني يا رب ما نشوفش ان شاء الله ماتش نسخه بالكربون من كاس مصر، اللقاء الممل اللي اتفرجنا عليه كلنا. طبعا كولر في الماتشات اللي زي دي بيحاول يتعامل بتكتيك عالي، بيحاول ان هو يقرا الخصم الاول قبل ما يشوف هيعمل ايه، وفي الغالب يعني لما بيجي يلاعب بيراميدز بيقرر ان هو يسيب الكوره ويقف ورا يقابل من نص ملعبه، وبيلعب على المساحات اللي في ظهرهم، لان دي اسهل طريقه تلعب بيها بيراميدز. بكل بساطه هم لما بيبقى معاهم الاستحواذ بتلاقي في مساحات كتير قوي في ظهرهم، وفي الحاله دي اسهل طريقه تقدر تستغل بيها الاخطاء الكتير اللي ممكن تحصل. فانا في اعتقادي ان كولر هيحاول يبدا حتى على الاقل بالطريقه دي، بس في مشكله بسيطه جدا ان هو عرف ان الخصم بتاعه بيراميدز امبارح. ده انا يا مؤمن لما كنت جهزت كل حاجه للزمالك وفجاه قالوا لي بيراميدز هو اللي هيلاعب الاهلي اتضايقت، فما بالك بقى المدير الفني اللي رايح يلعب الماتش.
المهم يعني ان في مصر كتر اللك اللي بره الملعب بيقفلك من الملعب، وتبقى مش عايز تبص في الملعب اصلا ولا تشوف اي تاكتكس فيه، وبتقرف بصراحه من اللي انت بتشوفه، او ما بتركزش، لان بكل بساطه كل 5 دقايق في ابديت، في حاجه جديده بتحصل وفي حوار بيحصل، وبكل بساطه كده في جذب وشد. وهنا احب اختم بجملتين 3 كده قالهم احمد عز، وده راجل انا بحب اسمع تحليله رغم انه على فكره زملكاوي. قال لك بقى ان كل فتره كده بتلاقي الفريق اللي بيفشل في الملعب كتير وعنده مشاكل فنيه مش قادر يحلها، فجاه بيخترع خناقه مع النادي المنافس بتاعه ويسحل فيها الجمهور ويقول لك تعالى انا عندي خناقه مع النادي المنافس. ففجاه الجمهور بينسى خالص كل اللي بيحصل في الملعب، وبيبدا يدخل في الخناقه دي، لانه بكل بساطه بيحس ان هو ليه دور، وبيبدا يحقق انتصار لناديه من وجهه نظره، وبينسى خالص كل اللي بيحصل في الملعب.